الكريهه. شنو هو المنتج اللي تستعملوه؟ موجود بكل البيوت، بكل المنازل موجود هذا المنتج، اللي هو ال baking soda. Baking soda، مو baking powder، baking soda. تجيبون اي كاسه بيها مي، تحطون baking soda كمية لا بأس بها، بحيث تصير هالشكل. حطينا ال baking soda هنا عندنا بالمي، صار عندنا تقريبا هالشكل، قوام متجانس. فراح نستعمل اي قطنايه عندكم موجودة بالبيت، او حتى تقدرون تستعملون ايدكم، تغمسوها وتحطون تفركون تحت الاباط. تحت الاباط لازم يكون نظيف 100%، غاسلين، يعني ورا الحمام مباشرة يكون أحسن، وتكون يفضل أنه يكون شايلين الشعر من هالمنطقة، يكون أحسن، النتائج تنطي أفضل. النتائج هاي طبعا.